السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تحياتي لكم جميعا. معكم ياسين صفحة Store Planète Récepteur لبيع أجهزة الإلكترونية، les récepteurs، les TV box، les caméras، les abonnements، الاشتراكات. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. بالنسبة لهاد الفيديو غادي نهضر فيه على واحد القضية كتجي في هاد les box بحال هاد الشكل هذا ولا بحال هاد الشكل هذا. Les box بحال هكا كيجيو معاهم بعض التطبيقات ديال الفراجه، تطبيقات كيجيو فيهم. فبزاف ديال الناس كيسولونا على التطبيقات هادو، واش فيهم les garanties، واش فيهم شي ضمان ولا شحال. ما يكذبش عليكم شي واحد، هاد العالم كامل ما فيهاش la garantie في هذيك الامور هذيك. بالنسبة لهاد التطبيقات اللي كيجيو هنا، فهم تطبيقات كيكونوا هديه من عند الشركه، يعني ماشي حنا كنعطيوهم لك ولا شي حاجه. نصيحة دائما كنقولوها للناس، حاولوا مثلا ما تعتمدوش على هاد التطبيقات اللي كيجيو هنا، ما تعتمدوش عليهم. حاولوا ديروا abonnement مثلا من عند البائع اللي تاخذوا من عنده، كيكون abonnement على الاقل كنعرفوا شنو واقع في داك الاشتراك، كنعرفوا كيفاش نجيريو الوضعية ديالو. هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد القضية هادي، يعني داك التطبيقات ما تعولوش عليهم. كاين بعض الاسئلة كيقول لك واش نخدم واحد، واش نخدم جوج، واش نخدم ثلاثه. انا نصيحتي لك تفرج في واحد، بحال ما وقع لك مشكل غتمشي تفتح واحد اخر، ماشي تفتح واحد وتسنى حتى العام الجاي ولا العام اللي موراه تفتح واحد اخر. تقدر تلقاه مازال خدام، تقدر تلقاه باقي يعني تم السحب ديالو من داك التطبيق. وعندنا على ذلك مثال بزاف ديال les TV box وقع فيهم هذاك الشيء، بزاف ديال les TV box تم تحيد لهم التطبيقات ديالهم، ما بقاوش خدامين فيهم. يعني ماشي تشوفوا انه كاين بزاف ديال التطبيقات كتقولوا هذا box راه هوته، فهمتي؟ راه مجموعة ديال التطبيقات، ما كاينينش بان راه ال box راه de qualité، حاجة مزيانه. وكيف ما كنصح دائما الناس اللي هي كتبغي انها تتفرج، خصوصا الناس اللي مهتمة بالكرة بصفة كبيره، انا الناس اللي باغا تتفرج tranquille بدون مشاكل بدون حريق راس، انا دير تطبيقات، ماشي تطبيقات، انا دير تطبيقات اللي هما officiels. كاين تطبيقات اللي هما officiels ديال الشركات ديال اللي كيخدموا هاد الخدمة هادي، ولا دير اشتراكات اللي هي رسميه، يعني كتبقى tranquille مع راسك. اما اي حاجة بالنسبة لي انا، اي حاجة كتخدم بلا انترنت راه غتواجه المشاكل فيها، يعني اي حاجة كتخدم بلا انترنت راه غتواجه بها مشاكل. ويكون بمثال ذلك شحال كتمشي تقضي غراضك مثلا غير في شي حاجة ديال اللي هي كبيرة بحال la banque، بحال بزاف ديال الامور، يقول لك ال système طايح، يعني مشكل في الانترنت ولا شي حاجه. يعني اي حاجة عندها علاقة بالفراجه في الانترنت فهي مهددة للخطر، ما غاديش تتفرج tranquille. هادشي اللي كاين الاخوان، وتحياتي لكم، نتمنى نكونوا عن حسن الظن ديالكم. واي استفسار ولا شي حاجة مرحبا، واللي بغى الاجهزة فهي متوفره، soit les TV box soit les récepteurs، هادو لقيتونا كنوجدوهم ال clients ديالهم، ان شاء الله غنصردوهم لهم. هادشي اللي كاين الاخوان، تحياتي لكم، نهاركم مبروك.